إذا أنا راني هنايا في سهل العباد لا، يعني هذا هكذا في مدينة بشار. راني أمام هذا الثروة الهائلة، خيرات الجزائر، ربي إن شاء الله يحفظها وربي يصونها وربي يبارك فيها. ولكن الآن أنا راني تقريبا موجود هنايا باش نشوف قضية الماء. يلا معايا نشوفوا المياه اللي تجي لهذه المنطقة لكي تسقي الزرع. هذا المجرى نتاع الماء اللي جاي هنا الى سهل العبادلة باش يسقي هذه الاراضي الواسعة والممتدة. يعني كما راكم تشوفوا معايا راني في سهل العبادلة، وهذا هو مجرى الماء اللي يعتمدوا عليه الفلاحين اللي موجودين هنايا باش يسقوا هذا السوق الخضراء، السهل الاخضر هذا باش يسقوه، يعتمدوا على هذه المياه. طبعا هذه المياه اللي تجي اساسا، الماء يجي اساسا من سد الجرف ويملا هذا المجاري اللي تنتقل المصبات هذه تاع المياه اللي تمشي وتوصل هنا الى سهل العبادلة اللي هو احد السلات الغذاء. يعني يفترض انه هنا سلة غذاء الجزائر وكل المنطقة. لكن في الطرف الآخر المروك راهم يرتكبوا في جريمة نتاع غلق الطريق على الماء اللي يملأ المنبع الأساسي اللي يملأ سد وادي الجرف. طبعا هذا السد قلنا تجيه المياه تجي من الأطلسي، يعترضوها المراكب في الطريق وبناو هم بناو سد، بالتالي ولا الماء ما يجيش ولا ما يتعمرش هذا المكان. طبعا راكم تسالوا تقولوا لي والماء اللي هنايا هذا منين جاء؟ هذا من الله سبحانه وتعالى. تعرفوا الايه هذيك اللي تقول لك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين، ومع ذلك هذا ما يخليناش ما يعطيناش المبرر الكافي اننا نسكتوا على الجريمه اللي راه يرتكب فيها المخزن في حق الطبيعة، في حق البيئة، لأنه هذا مش فقط حق للإنسان ولكن حق أيضا للكائنات الحية والطيور والحشرات وكل ما يمكن أنه يعيش على الماء. طبعا ربي يقول لك وجعلنا من الماء كل شيء حي، فاللي يغلق الماء ويمنعه من المرور راح يحرم الكائنات من الحياة ويعود مجرم في حق الطبيعة. الموضوع مش فقط مرتبط بينا احنا كبشر، من الأنانية أننا نربط الموضوع بينا احنا كبشر، ولكن يربط أيضا مع الكائنات الحية. كاين أسماك، كاين طيور، كاين حشرات، كاين حيوانات برية تمر من هذا المكان وتحتاج للماء. فلما يكون هذا ناشف ما فيهش الماء بكل تأكيد رايحة تموت بقية الخلائق. يعني فهنا يعني نتكلموا على رحمة رب العالمين. الله سبحانه وتعالى شاف للكائنات اللي تعيش هنايا، شاف للطبيعة اللي تعيش هنايا، فرحمها الله سبحانه وتعالى من عنده. يعني غيوم وأمطار يعني هطلت وملأت ملأت السد اللي رانا راح نروحوا له، سد الجرف اللي راح نشوفوه ان شاء الله، اللي هو يمون هذه المنطقه. امتلأ هذا السد وبالتالي وايضا الامطار اللي صبت هنا ملأت هذا المجرى تاع المياه وعاودت حياه الطبيعه من جديد. ولكن الجريمه تبقى قائمه، الجريمه اللي ارتكبها المخزن تبقى قائمه، واللي يفترض انه يحاسب عليها ويعاقب عليها دوليا، لانها جريمه كما قلت لكم في حق الطبيعة. ما زالت الرحلة مستمرة إن شاء الله، ونزيدوا نفصلوا بكل تأكيد أكثر في هذا الموضوع. شكرا على المتابعة. With 6 production bases and 12 production lines, we produce 20,000 sets of vehicle teaching aids annually.